سلام البنات، جيسبر راكم كاع غايه لاباس، راكم اون فاكونس. حولي على هاد الغيبه، على بالي طولت بزاف عليكم. في رمضان كنت ندير واحد لا فيديو زعما اون جورني رمضانسك، مي ما قدرتش كاع نمونطيها، جافي با دو تو الوقت. دونك سمحوا لي، جيسبر كو لي فلوغ ديالي عجبوكم. على بالي بلي سيغتان بوني كاع ايتو، مي بون جون باس. ان تولي كا ساشي كو لي كومونتير العيانين تاع ماشي لا كريتيك، باسكو كاين فرق بين لا كريتيك اي سبان ايتو. هادوك غير ما تعيوش روحكم، باسكو جو لي سوبريم ديريكتومون، ما نطولش كاع معاهم. اون بلوس سمحوا لي على مون ناتشورال، j'ai pas fait d'effort. J'ai quand même un rouge à lèvres, c'est tout. Parce que c'est un bon matin, ça me l'aurait déodorant. Ou c'est un mec. C'est ce que je peux dire. C'est l'astuce beauté de bon matin, l'été. Parce que l'humidité, même si je suis allée, je suis allée, je suis allée. Allah, je vous en prie. Je vais faire un maquillage parce qu'il y a un mariage en l'air. Donc, je vais faire un maquillage. بون هاد لا فيديو حبيت برك جونغ تاع لو كومباك، نعاود نولي نورمالمون راح نعاود نولي. اي يوغا اون فيديو شاك سيمين بالجمعه، دونك سا سرا سون فوت. جو في تو فير باش سور تكون اون فيديو بار سيمين. تطفى لا كاميرا، نو ما تطفاش، مازال ما قلت والو. ما تطفى. Donc, je disais, la vidéo hadi sera brève ou quelques infos. Je vais faire deux autres chaînes. Oui, oui, oui. Bon, hadia, normal. Donc, il n'y aura pas de vlog ni de cuisine. Parce que je vais faire une autre chaîne, peu importe. La chaîne à la cuisine, chez la cuisine, parce que même do it yourself et tout. Tkoun en français, qu'en français. Ou la troisième chaîne, tkoun ta les vlogs. Mais elle sera en anglais. Nahdar fiha l'anglais. J'ai remarqué que je ne t'aime pas les vlogs, tout le monde. Parce qu'un aïe. نحب الطبيعه، نحب لا ناتور اي تو. كي رحت لاسطنبول جو مي سوي بازي على جوستمون تو سكي توريستيك، ماشي الحوايج جيتو. كاين بزاف ناس قالوا لي ما وريتي لنا والو، دونك وانا بور مو وريت كلش. دونك سي با، دونك جو في شانجي ان فيت. هنايا جو كرو كو فو انتريسي كا لا بوتي اي تو. اوكي راح ندير لكم la beauté هنايا. دونك tout ce qui est masque naturel, je préfère tout ce qui est naturel parce que je sais pas, moi j'aime ça. نحب لي ماسك لي نديرهم في الدار، نحب الكوماج، ميم الكوماج نحب لي نديرو في الدار. دونك je vais me baser sur ça, un peu de maquillage et tout. Les recettes de cuisine قلت لكم بلي نديرهم في لوتر شين، ندير لكم كاع لي ليان بار دانفو. و تاع لي فلوغ درها سبيسيال فلوغ، tout ce qui est bon plan, des conseils تاع les voyages et tout. ديرو en anglais parce que comme ça je vise un public plus large. Parce que هنا في الجزائر c'est vrai que tellement qu'on n'a pas accès للطبيعة et tout que ولينا ما نحبوهاش ولينا. Parce que وحدة en commentaire قالت لي البحر et tout أشياء تافهة. بعدين قلت لها بصح البحر آية من آيات الله، كيفاش هذه حاجة تافهة؟ قالت لي ورينا الحوايج، ورينا لي ماكازا. قلت لها بصح البحر آية من آيات الله، ماشي حاجة تافهة. أنا الهجوج تما حاجة تافهة، التليقة وي، الماكياج حاجة تافهة، اللبسة حاجة تافهة، بصح البحر، الجبل، السما، بايشو شنو تاني، حاجة ماشي تافهة، حاجة خلقها ربي. Et moi ça m'a révolté d'ailleurs quand on me l'a fait le commentaire. Bah déjà je vous ai dit les comme quoi un homme qui est hijab et tout, j'ai pas le droit de parler de din là. Tu محدودية الفهم، محدودية العقل هدايا. أتأسف
لهذا الوضع اللي وصلنا عليه في الجزائر باسكو فوالا باسكو ما نديرش حجاب ولا كو جي با لو دووا نهضر على الدين ولا شي با انا باسكو انا دايره اون شان دو بوتي لازم نهضر على اللبسه والماكياج اي تو نو لا بوتي تقدر تكون داخليا ماشي لازم تكون داخليا باش ابري تكون خارجيا نعرف نهضر على الفيديو بالك وتغلطوا صحافة ساشي كو اليوم لو 14 جويي واليوم حندير لكم لا فيديو هادي على بها حبيت نديرها صغيرة باسكو ما تجي توصل لكم المونتاج بلوس يوتيوب كونيكسيون الجيريان قرعة حبيت نوري لكم وعلاش مازال ما رحتش البحر على بالكم بلي نسكن راني نشوف دوكا راني نشوف البحر الناس تاعهم بصح سا مدونت با اونفي بزاف الغاشي انا باش اذا وليتو تعرفوني ولا مي ما نحبش الغاشي جي اون فوبي على الغاشي الله غالب سمحولي مي جو بو با قلت حتى يروحوا لي فاكونسيي يدخلوا ديورهم يدخلوا يقراو ولا يدخلوا يخدموا ولا مباليش ومن بعد باش نروح نعوم حتى سبتمبر ولا اكتوبر باسكو لا سي با بوسيبل و دوك نوريكم راري راري مباليش شوفوا او ماي جاد راكم تشوفوا بيان اتوندي هادي غير زومي بلوس هنايا ما فهمتش هاد البحر فيه الواد هكاك ويعوموا فيه او ماي جاد دونك شوفوا الغاشي تاع البحر تاع بومرداس هادي متويقة الصغيرة تاعي جو دي با ما لا تيغا سو شيبان دونك على بها مازال كاع ما رحتش البحر وما شكيتش نروح انا باش اذا نروح ولا لا بون ما عرفتش نقولكم اذا عجبتكم لا فيديو ولا لا باسكو انا هادية جو با لا كونسيديري كوم فيديو باسكو فوالا درت بلاي على الكاميرا ديالي وراني نهدر دونك ماشي فيديو فيها مونتاج ايتو دايوغ حنكوبي برك عفايس ونبعد جيسبيغ كو راح يعجبوكم لي فيديو لي راح ندير لكم باسكو راني دايرة اون ليست دونك راني دايرة اون ليست تاع لي فيديو تاع هاد لاشين و تاع لاشين دو كويزين و تاع لي فلوغ ان شاء الله يعجبوكم و ابونيفو قبل ما نديرهم معنيش قبل ما ندير هادوك لي فيديو ابونيفو كوم سا فو زالي me remonter le moral parce que Coleman dans la vie une des vidéos t'as Istanbul la casse mais grave les gens je vous attaque les sem t'as comme tu t'alcoh gratuitement au passage les tiziouzo Rabbi m'aakom parce que les chauffe les infos avec les gens parmi t'alcoh et tout Rabbi m'aakom je suis de tout cœur avec vous ciao à la prochaine vidéo inchallah fait de la chaîne ça sera vendredi prochain inchallah نحبكم نموت عليكم وانتم اذا تحبوني با ميرسي اذا ما تحبونيش ديزابونيفو وما كلاه تبعتوا انفان ما كلاه تكتبوا لي لي كومونتير دوك تاع السم باسكو à la corbeille supprimé okay deleted that's it اني نمشي نروح على لاشين دو فلوغ ايا بيجو نحبكم موح.